الرجال بيكم واخو خيته هسه يجي، ما طول الحديدة حامية وصارين زلم ودافعين كم واحد فرخ وطيز ومنيج ومحشش ويقمز على العالم شايل مسدس صوتي، الا حطه بطيزك والزمك ونيشك قدام العالم واقول لك منو دزك. فروخ مناويج. اليوم وباكر وعقبة واسبوع اللي عنده شيء اني بمونستر. ايش دا اقول لكم؟ لا تجي من اني ماكو احد بالبيت تجي تقمز، بس العتب مو عليكم، العتب على اللي قال لكم الزعيم مو هنا، زعيمكم تمام، وسحبت البساط من جواكم واختي يجي اللي فوق حلقة بيكم. مناويج اذا زلم قدام هاي العالم كلها وطلع وجهك وقول اني طالبك، لا تدز فروخ، تعال انت وياهم كلهم اليوم وباكر وعقبة واسبوع اني بمونستر. صير رجال مثلي وطلع كاميرتك ولا تخاف، قول انا جايك، مو تدز عالم واني ما موجود. ليك طيز بعد نص ساعة انا بهذا المكان والرجال بيكم يجي. فروخ مناويج تفتحون لايفات، صار لي 3 ايام اقول لكم انا طالع، انا مسافر، وهسه راجع لكم. ما بقى شي وصلت، وخاف راح اطير الشرب من راسك باكر وعقبة وبعد اسبوع وبعد شهر اني نفس المكان. كل العالم تعرف اني مو بالمانيا، كل العالم تعرف اني مو بالمانيا. صار كم يوم افتح live وما فاتح بسطيه، واليوم الصبح الساعة 8 فتحنا live ومو بالمانيا اني، بس هسه جايكم. صار مراجل. اي واحد عنده شي وياي تصفية حسابات يقول مشاكل اطلبك اليوم وباكر وعقبة وقول جايك قدام العالم، لا تتختل ودز لي فروخ مناويج محششين. زين بقد العري واحد شايلين مسدسات صوتية ويفترون بالشوارع مناويج. جايكم جايكم، ما بقى شيء، راح افتح لكم والمكان ولا هذا والعنوان واخلي لكم ال live للصبح مفتوح، والرجال بيكم اريد اشوفه شلون يوصل. قدام العالم خوش ولد امك كنيشه، راس الحية راح اقطعه بالمانيا. من راس الحية هنا ويدفع بذول المناويج الفروخ. دز لي واحد صاحي، دز لي رجال يخابرني يقول جايك، لا تصيرون مخنفه. انا اذا اروح على واحد افتح live قبل ساعتين واقول له وصلت لك، يصير زلم، مو يفتح من البيت 5 دقائق وينزم. وثاني شغله غير تبلغني، هي مو الرجولة ادب لو لا، بس انتم ما مؤدبين. غير تقول لي جايك وتعرف انا مو بالمانيا، واليوم صارت تليفونات وياي. وعرفتوا وعرفتوا انا مو بالمانيا، وعرفتوا ماكو احد بالبيت. البيت تقمزون قمتوا. اريد اشوف هذا وين اللي يقمز. تعال نرجع مثل قبل شوية. هاي راح اوصل و42 دقيقة، صارت 41، نزلنا دقيقة. تعال ارجع لي، تعال انت هذول جايهم وياك. تعال ارجع، تعال بس يرجعك. وين انت هيج؟ هسه يلا هاي راح اوصل لك انا بال live. وين اجيك وين؟ اسمع اسمع، وين اجيك وين اجيك؟ تعال انت واللي بظهرك وطالب وكلكم امهاتكم. هسه شو صرت؟ تعال مو جيتني. انا جيت اقول جيت امك. اي انا طالع ابن القحبه. هسه انت وين؟ هسه انت وين؟ اختك اذا جيب لي اختك. هسه عوف النيج عوف النيج، هو اليوم نتناقش كلنا، بس انت وين هسه؟ على امك لان امك. هسه قول لي انت وين؟ قول لي انت وين؟ بيت محمد بنيه. وين؟ بيت محمد بنيه رايح اني، انت مو شايل بيت محمد بنيه انا. شوف محمد بنيه لو رجال بالرجال كان اليوم احترم التليفون. افتح كاميرا لك تيز مليوج مناويج. نفتح كاميرا يلا، نفتح كاميرا وشوفني. ارجع ارجع جيبه وتعال وياك. ارجع. انت مو جاي؟ انا بشارع محمد. تعال يلا. يا شارع محمد تعال تعال ارجع لي. ابوك لابو امك. جبناء مناويج. جبناء. طلعني العير. انت وعشيرتك كلها واللي اكبر واحد وعندكم جيبوه تعالوا. شفتونا طالعين جيتوا مو؟ محمد بنيه اليوم خابرتني تمام؟ وقلت لي ما عندي شي وياك وهاي المكالمة كلها مسجله. خليها ببالك لان اعرفك ناقص. لا عبالك واليوم اطلعها التسجيل مالتك. هاي سوالف مال فروخ، مال ما عندي شي وياك ودز عالم على البيت. وهذا انت دافعه واعترف بلسانه. اليوم والحسين الشهيد اذا ما جيتوا وباكر وعقبة راح اظل افشر عليكم واسب بيكم وطلعوا لي عناوينكم واحد واحد. مسوي قدام العالم فقير ويدفع بالعالم. يصير خير. انا وياكم زمن طويل وما بقى شيء. هاي جايك اني. تعالوا كلكم تعالوا وانتم متعلمين 20 30 تعالوا. هسه راح اشوفك التسجيلات مالتك. واليوم ايش حكينا؟ راح اسمع العالم اليوم ايش قلت لي. وهسه هذا يمك، هذا يمك هسه جاي. لا انت وحسحس على راسي. بس هذا عبسي ما محترم ولا يريد يصعد وياي يدفع 10,000 دولار الوليد الكعبي يلا يصعد. يا موقف استغفر الله. حجي بكر اسمه بساحة الاحتفالات. العراق او السعودية او قطر، من تفضل مواجهة من في من اوائل المجموعة؟ هو حسب يعني العراق ربما سيواجه الاردن العراق، رايك بهذا؟ بالعكس يعني اي فريق راح نقابله راح نأدي اللي علينا. احنا منتخب قوي وعندنا لاعبين كثير جيدين. اي منتخب راح. يا موقف. لا.